ريتا راهن ها ادخل. لا لا، انا داير live. السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم في شركة Original chez اخينا. رانا في المحل تاع رويبه. بارطاجيونا ال live خاوتنا، دخلتنا سلعه جديدة، سلعه بقوة خاوتي، هاي سلعه بقوة الله يبارك، سلعه بزيادة. بارطاجيونا ال live خاوتي. بسم الله ما شاء الله، شريف خداد. زيدوا طلعوا لنا شوية ال live خاوتنا، طلعوا لنا شوية ال live. بالتوفيق والنجاح دائم ان شاء الله. شريف ربي يحفظك خويا. خاوتنا نبداوكم بالسلعه واش دخلتنا في المحل تاع رويبه. راه هادي تو هيا امير ولا عيب هادو. بارطاجيونا ال live خاوتي، طلعوا لنا les commentaires، طلعوا لنا ال live. عندنا حتى 5 articles دخلونا. نبداو بالسروال sous-star. راح تشوف من هنا باش نبداو خاوتنا. سروال combat sous-star راهو عاود دخلنا، خلاصنا خلاصونا فيه les couleurs و les tailles، راهو عاود دخلنا خاوتي les couleurs كامل فيه 4 couleurs. هاوليك سروال sous-star غني عن تعريف خاوتي، السومه تاعو 480، les tailles من ال S double XL. السروال هذا اللي داه ما كاش اللي ما عجبوش خاوتنا من الاخر، السروال هذا عالمي. في première couleur في ال bleu nuit، deuxième couleur noir تاعو، troisième couleur. يا عبدو ما راكش تحلب فيا كاع. رياس رياس موسلي، والله ما عرفتك رياس خويا. يا حبيبي خصني gilet شحال دا كاين 400، كاين gilet تاع 780، كاين تاع 200. طلعوا لنا ال live خاوتي، طلعوا لنا ال live maximum. troisième couleur كاين bleu nuit noir، troisième couleur ال beige، quatrième couleur في ال gris، من ال S حتى double XL. هذا l'article الاول خاوتي، سروال sous-star غني عن التعريف، سروال عالمي، السومه تاعو 480. راحوا sweat كروساج، sweat كروساج اللي جاو حوسوا عليه. يا اخي عندك numéro تاعي دوك بيبي 0540 جديد هذا خاوتنا. sweat كروساج هاوليك خلاصونا فيه les tailles، راهو عاود دخلنا بقوة خاوتي، les couleurs كامل و les tailles disponibles. نبداوكم خاوتنا، عندنا sweat، نبداوكم ب sweat كروساج. هذايا انا خدمناه خاوتي، راكم تعرفوا هذا sweat كروساج. la gamme هبطوا لهنا direct باش نوري لهم les détails. هاوليك خاوتي ليك ال manches تاعو فيه طبعه تاع كروساج هنا 0540 تاع هاوليك خاوتي ب la capuche طبعه تاع كروساج، راهو 420,000 خاوتي، من S حتى double XL. زادنا deuxième couleur، هادي première couleur في ال bleu gris، deuxième couleur في ال noir كيف كيف خاوتي، même modèle من S double XL. طبعه هنا في ال manche، طبعه خاوتي هنا في la capuche. sweat كروساج هم معروف خاوتنا بلا ما نحكوا عليه، هذا يا حاجة كيما نقولوا تقدر في la gamme. يا خلاص عندنا troisième couleur في الروج هاوليك من ال S deux XL. هادو كامل خلصونا فيهم les tailles خاوتي. هاوليك شكون كانوا باقيين، كاين اللي فيه 3 حبات، كاين اللي فيه زوج. عاودوا دخلوا كامل les couleurs كامل les tailles. زيدنا تشوف عماد، طلعونا ال live خاوتي، طلعونا مازال زيدوا تشوفوا. دخلنا ال bonnet، دخلنا sweat Champion خاوتنا، ما تخرجوش من ال live. كاين sweat Champion دخلونا فيه les couleurs جداد les modèles جداد. حمادك هي رحم، هي رحم sweat Champion خاوتي، راهو promotion، تبعوا ال live. هذا كروساج راهو 420 من ال S double XL. هايديك quatrième couleur، cinquième couleur، دوك نزيدو نفهم هذا. عندنا فيه خاوتي، عندنا فيه. طلعوا لنا ال live خاوتي maximum. صاحبي عندكم les baskets؟ كاين عبد الوهاب، كاين les baskets خويا. عندنا ال bleu nuit تاعو تاع هدايا sombre، عندنا bleu nuit تاعو من ال S double XL خاوتنا. او ال grenat هذا واعر خا، وزيد لي موراه الموطر تاعو فيه حبه. هذا فيه هذا ال grenat. grenat فيه. هذا من ال S لل XL خاوتي، شباب بزاف هذا، غير ما تراطيوهش، خدمناه خلصنا كامل. هذا فيه حبه. هذا الموطر خاوتنا فيه حبه la taille L. السلام عليكم. سلام. هذا فيه حبه la taille L. زدنا تشو les couleurs عماد. وراهم. حمراء بيضاء. هذيك وحدها. كيف هذا؟ وحده كيف كيف هذيك وحدها. ال survêt عندك حمراء بيضاء؟ حمراء بيضاء، لا لا عندي، لا لا. اللي جديدة تاع sport. كاينين les modèles، هم ليك منا، هم ليك. حمراء. حمراء. basket حمراء. لا. وبيضاء. لا، تاع حماية تاعهم. لا لا ما عنديش، يرحم والديك. عندكم 5 fois numéro داني؟ ما عندناش numéro تاع la livraison، غير الخردة والشيفون. ربي يهديك خونا فؤاد، ولا غير ربي يهديك. معليش نشوف صاحبي، خاصة اذا كان New Balance. New Balance ما عندناش عبد الوهاب. فؤاد ربي يهديك. كاين الباج هذا، زدنا ال vert تاعو هاولي. ها قالك غير الخردة. هاوليك ال vert تاعو، واحد فيه واحد 10 les couleurs خاوتنا. sweat crosshatch السومه تاعو 420 الف. هذا يا رانا كملنا مع خاوتي sweat crosshatch، c'est bon فريناها معاه. هاولي كاين واحد 10 les couleurs، بسم الله ما شاء الله. سروال سو ستار خلاص، زدنا ال Champion. دوكا نروحو sweat Champion. Sweat Champion عطني حبه S، S هذيك XL. خاوتنا sweat Champion راهو promotion، حبه 320، زوج حبات 500 الف. زوج حبات 500 الف sweat Champion. هاولي les couleurs كامل اللي دخلونا هاد الخطرة خاوتي، les couleurs جداد باش تعرفوا. Les tailles فيه من S حتى double XL، كاين اللي فيه من M double XL. حبه 300 ليك. هذا ال bleu nuit بالفاره واعر واعر خاوتي، قلنا لكم les couleurs كامل جدد هادوما. حبه 320، زوج حبات 500 الف، من S حتى double XL. Troisième couleur في ال noir. زيد زيد، كاين هذاك ال noir تاعك موديل واحد اخر. الروج هذا ثاني تكفى، هذا مشان الروج هذا. هاوليك الروج خاوتي من ال S حتى double XL. اللي يحب يجي خاوتي يلحق ب les tailles، رانا فاتحين حتى ل 11 تاع الليل. زيد لنا شو noir كاين هذا في الفاره، كاين واحد ال bleu منيا فيه كتيبة عين، عندنا فيه كيف كيف واحد 10 les couleurs خاوتنا في sweat Champion. ال bleu هذاك تحفة خاوتنا. سيري سيري هادوما رانا في صالح، رانا في المحل تاع رويبه خاوتي. اللي ماش محل تاع رويبه رانا en face les impôts، هاي ليك les impôts en face دار ضرائب. عندنا ال bleu هذا، زيد لي ال vert chewing-gum عماد، عماد عطني ال vert chewing-gum. يا عماد عطني ال bleu وال vert chewing-gum هذاك، وهاوليك ال bleu منا. عندنا فيه واحد 10 les couleurs sweat Champion خاوتنا، زوج حبات 500 الف. ليك ال vert هدايا كيما هذا ضربو دوكا كيما شوية سخانه تاع اليوم، ضرب sweat بلا ما ضرب فيستا. جاية شتا خاوتنا من الاخر، تما باش نكونوا صراحة météo حاضره معانا، حاضره H24. هاولي كاين ال bleu هذا، كاين واحد 10 les couleurs. هذا حبه 320، شي حبات 500 الف. Promotion راهي اليوم في المحل تاع رويبه. عليكم السلام. يطلع كاع والله ما هاي ثانية. هاولي فيه واحد 12 couleur خاوتنا. هذا كملنا معاه حبه 320، زوج حبات 500 الف. زيد لي الفيستا، زدنا الفيستا. افتح لي، افتح لي شو هذاك عندك. Bleu هذاك لا vert. كاين خاوتنا مازال كاين les couleurs، ما نقدروش نوري لكم كامل les couleurs. ليك ال vert هذا بالكتيبه عليك، ليك هذا تحفة عليه كتيبة تاع ال Champion. جيب لي شو يعطيك les couleurs امير برك. Sweat Champion 320، اضربها لي هنا، اضربها هنا. 320 جوج حبات 500 sweat Champion. دخلتنا doudoune كروساج، هذه يا خاوتي اللي حوستوا عليها كامل، خلاصونا فيها les tailles. راهي دخلت في les couleurs تاعها، trois couleurs تاعها dégradé. السومه تاعها 880، les tailles من ال S double XL. première couleur dégradé في ال vert، deuxième couleur bleu nuit بال bleu clair، هاي ديك من ال S double XL. زدنا noir، هاي دخلت ال noir، الناس اللي حوست عليها خاوتي، noir اللي حوستوا عليها راهي دخلت خاوتي. doudoune imperméable 100 غرام، la gamme من الاخر، هذه ماشي بلا ما نحكوا خاوتنا، الناس اللي حوسوا عليها راهي disponible. امير ال bonnet، لا لا، طيونا هنا خو برك. نعطيك la quantité ولا؟ كمية. معليش، كمية متوفرة. bonnet خاوتي Brave Soul، هذا normal 150. Qualité. نجم تشوف السومه تاع في système، ما كاش. دخلنا ال bonnet هذا خاوتنا، هذا bonnet تاع هاوليك خاوتي، ماشي خشين بزاف وماشي خفيف، هاوليك دوكا تنجم تلبسو خاوتي في ال Brave Soul. هذا bonnet في الاصلي خاوتنا، عندنا فيه شحال؟ trois couleurs، deux couleurs. Couleurs، كاين gris و فيه noir وفيه ال gris souris تاعو. هاوليك خاوتي bonnet Brave Soul، هذا راهو promotion تاع هاوليك deuxième couleur تاعو. ال gris. لا ضرب doudoune، ضرب bonnet، وضرب زوج les sweats، تخرج فرحان حبيبي. هايلي خاوتنا، عندنا doudoune، وريناكم doudoune 880 كروساج، عندنا bonnet هذا يا برومو، عندنا sweat Champion زوج حبات 500 الف، حبات 320، عندنا sweat كروساج وعندنا سروال سو ستار. السلعة خاوتي راهي disponible هنا في المحل تاع رويبه، باينة الفيستات هم كاينين خاوتي هنا اللي دخلونا جدد الخطرة هذه، imperméable تاع 680، سو ستار زوج حبات 800 الف. شرفونا بحضوركم خاوتنا. اللي عندنا les pantalons من Jack Jones، عندنا منيا les Air Max خاوتي فيهم 20% remise. شرفونا بحضوركم، رانا فاتحين حتى ل 11 تاع الليل. دوك نطلعوا لكم سلعه خاوتنا ونعاودوا ندير لكم فيديو. السلام عليكم، شرفونا بحضوركم، رانا هنا حتى ل 11 تاع الليل، بقاو على خير.